العشاء اليوم حبيت ندير حاجة سهلة اللي هي poulet rôti ب les pommes de terre fondantes. بديت premièrement خدمت la marinade، درت فيها زيت زيتون، ملح، شوية تاع عسل، كركم، فلفل كحل، كمون وزعتر. زدت لهم موتارد وثوم، خلطتهم كامل مع بعض ومن بعد مارينيت le poulet هذاك. تقدروا توجدوها الصباح وتخلوها العشيه، انا ثم ثم طيبته. درت la marinade هذيك ومن بعد حكمت les pommes de terre، غسلتهم مليح وقطعتهم على ربعة. انا خليت لها القشره تاعها parce que كي نخليها القشرة تاعها تجيني fondante من الداخل و croustillante من برا. درت لها شوية تاع زيت زيتون والملح ودرتها من تحتها، ومن بعد درت le poulet، زدت شوية سنيات تاع الثوم وزدت لهم الرند ودرت شوية تاع الماء باش ما تنحرقناش هذيك البطاطا، ودرتهم يطيبوا على 230 درجه. وهكذا تكون الوصفة تاعنا واجدة وتجي vraiment بزاف بنينه، وهذيك les pommes de terre جاو يذوبوا في الفم والدجاج طايب وبنين.